الحمد لله رب العالمين، وإنا لله وإنا إليه راجعون. الحمد لله رب العالمين، طلبها ونالها الحمد لله. واللي صار اجونا الليلة بالليل يعني وشو اسمه فاتوا خلعوا الابواب وطلعوا علينا وطلعونا وفجروا في الدار، وهذا اللي صار معنا الليلة. هددوكم شيء؟ لا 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 لا، اجى قالوا لنا انزلوا، كله نزل، نزلوني انا والبنات والاولاد الصغار وفجروا في المحل تحت. ايش بتقول عن عملية؟ الحمد لله رب العالمين، ربنا اصطفاه وانه يكون ان شاء الله مع الشهداء والصديقين. الحمد لله رب العالمين. هذا شيء قليل بنقدمه، شيء قليل قليل كثير يعني. هو ناوى الشهادة وقال لي ودعني لله، وانا ودعته لله الحمد لله رب العالمين. فوق تكسير شبابيك كمان، في تكسير. فجروا الباب. الحمد لله رب العالمين.